السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايب قلبي، عاملين ايه؟ لو انت اول مرة تشوفوني انا ام عمر. اتمنى منكم تعملوا لايك واشتراك في القناة وتتابعوني عشان يوصلكم كل جديد. ما تنسوش تفعلوا زر الجرس وتضغطوا على كلمة الكل. طبعا احنا طبخنا اللوبيا والرز زي ما انتم عارفين، والبوتاجاز كان محروق والميه كانت قطع عندي، وقلت لكم قطع عندي بقالها 3 ايام. فلما طبخنا واتغدينا كان اهم حاجة طبعا غدا العيال، قلنا ايه نغسل البوتاجاز بقى بعد الغدا. هنا طبعا انا كنت عامله صلصه، وكنت مسويه محشي، وكنت طبعا طبخت. فكل ده حرقت النار. فانا عشان انضف يعني هو سهل مش صعب ولا حاجه، يعني دي الحاجه فارت، وطبعا مع النار عملت اللون الاسمر ده. فاحنا دلوقتي هنعمله مع بعض، هننضفه مع بعض، نشجع بعض. خليك هنا كده. بصوا يا حبايبي، احنا اول حاجه هنعملها هنشيل العيون. انا كنت بعرف اشتغل دمك بس فيها وفيه، مش عارفه دمك ماسكين، وجربت اللي انا اشيلهم معرفتش. طبعا بقماشه كده قديمه، ونلم اي حاجه كده على البوتاجاز. انا طبعا قلت لكم انا مش هعرف اغسل البوتاجاز الا لما يكون فيه مزيل الدهون. فانا طبعا جبت مزيل الدهون علشان اغسله زي ما انتم شايفين كده. اي حاجه على البوتاجاز المها. طبعا القماشه ديت كده قديمه وانا مش محتاجاها، فنلم بقى ايه الدهنه. هو ده اللي انا كان قصدي عليه، اللي انا وريته لكم امبارح كان ازازته صفرة، هو ده نفس الاسم اهو، بس ازازته بيضه. فاحنا دلوقتي هنعمله مع بعض وهتشوفوا النتيجه بنفسكم. وخدوا برضو سكرين للمنتج ده لو حابين ان انتوا تستعملوه بعد ما تشوفوا النتيجه. فاحنا طبعا بسم الله، المفروض اللي هو بيتفتح هنا. لا استنى، دي بتلف. هنعمل له بقى نظافه عشان ده هو بيفور الحاجه، بيفور الدهان، يعني انت مش هتعوزي تدعكي كتير. انتوا زي ما انتوا شايفين كده، يعني هو شايفين لو ركزتوا هنا كده بياكل الدهان. طبعا نركز ايه بقى على العين المحروقه دي. يعني انا الصراحه تغيير الازازه قلقني، لان انا كل مره بستعمل الازازه الصفراء، اول مره الازازه البيضه ديت تيجي. يعني انا قلت للراجل انا عاوزه الاصلي، فقال لي هو ده الاصل اللي انت بتاخديه كل مره، بس لون الازازه بس اللي متغير. فاحنا هنشوف مع بعض النتيجه. بس ملوش ريحه، التاني كان ليه ريحه، كان ليه ريحه جديده شويه. احنا بنرشه ونسيبه ايه ميت، يعني 5 دقايق، ما نطولش عن كده، لان لو سيبناه اكتر من كده الوساخه ايه هتجمد، الدهان هيجمد. اوعي يا سما، اوعي يا سما، اوعي يا سما، بعيد عشان ما يجيش على عيني. اشتري الكيسه اللي فيها سلك كده يا سما. انا طبعا جايبه سلك، انا هنا جايبه سلك وبريل، وجايبه السترس ده، وجايبه شاور. يعني رحت جبت حاجات كتير يعني. اظن كفايه كده.
سهل جدا. الرز اللي انا شايل عندي صعب، ما التانيين اتشال. اشمعنى؟ خايفه حاجه تتكسر، خليه ساترنا احسن. طبعا نمشي كده السترس بقى الموجات كله كده. استني يا سام. استني يا سما بقى، استني يا سما. هاتي حته السلك كده يا سما. هاتي من الكيسه الثانيه يا سما. هاتي السلك القديم الاول نخلصه الاول وبعدين نعمل من الجديد عشان ما يصديش. متعلقه هناك اهي، متعلقه. انا اهم حاجه عندي العندي الكبيره دي، لان انا استعمالي بيطلع عليه، يعني هي الاكلات التقيله بمعنى اصح. بسوي رز يعني اهم حاجه عندي الشعله الكبيره، عشان طبعا هي الاساس. بسوي عليها صلصه، بسوي عليها الرز، بسوي محشي، حاجات تقيله، بط، فراخ. وبعد ما الحاجه تستوي عليها بقوم نقلها. معلش يا سما هاتي احسن وقعت مني. هاتي يا سوس. لا لا لا، ايوه يا سما. بس يا سما، بس يا سما. بتفصلي منها. ماشي. بدأت. دي يا جماعه كده النتيجه. انا كنت فصلت على ملاكم شويه علشان الفيديو ما يبقاش طويل عليكم زي ما انتم شايفين. بس انا عاوزه اقول لكم ان انا انضحك عليا، مش ده الاصلي، يعني ده مش مفورش معايا قوي زي الاولاناتي كده يا سما. هاتي كده بصوا. هو يعتبر الاسم ده مشتق من الاسم ده، بس انا عاوزه اقول لكم ان ده الاصلي، لان ده سترس وده ستيرس، يعني فرق الياه اللي في النص دي. فلو هتجيبوا هاتوا ده انا عاوزه اقول لكم لما استعملته كان بيفور الدهان اللي على البوتاجاز. يعني انا ما دعكتش، انا بعد ما حطيته يا دوبك جبت قماشه ومسحته. امال ده انا قعدت ادعك فيه في السلكه وما فورش معايا الدهان قوي. يعني غسيل البوتاجاز برضو خد مني مجهود ووقت. حابه تجيبي بقى هاتي من ده. انا كده حبيت اوريكم الفرق علشان برضو نفيد بعضنا. يعني لو انت حابه تجيبي اي دهان ورا البوتاجاز، دهان على البوتاجاز، اي دهان عندك في المطبخ، تشتري من ابو ازازه صفرا ده. هات هنا برضو كده يا ابو عمر. شايفين الفرق ما بين ده وده؟ لما تعوزوا تشتروا من ده. هنمسح البوتاجاز. صور بقى كده. دي طبعا كده النتيجه النهائيه بتاعه. انا خلاص نشفت الميه اللي كانت عليه وبمسحه بقى. طبعا يعني كتر خير الدنيا، ده بوتاجازي من وانا عروسه. يعني البوتاجاز ده عندي بقاله 18 سنه او ازيد كمان. دي النتيجه النهائيه بتاعه. بس زي ما قلت لكم، حابين تجيبوا مزيل الدهون هاتوا من اللي هو الاصفر، ما تجيبوش الابيض لانه طلع تقليد. انا عملته كده من فوق ومن الجناب. لسه بقى الحوامل والعيون، لسه الحوامل والعيون انا هعملها في فيديو تاني علشان ما اطولش عليكم الفيديو. انا هنا كده خلاص خلصته. هي الميه بقى اللي عملت فينا كده، قله الميه وحش فعلا. النظافه من الايمان.
بجد يعني، حتى لو حاجتك قديمه وايدك فيها بيبان عليها طبعا النظافه. المهم على ايدك انت. بسم الله الرحمن الرحيم. كده خلاص، باذن الله نعمل في فيديو تاني العيون والحوامل، علشان انا ما اطولش عليكم الفيديو. سلام يا حبيبي، واشوفكم في فيديو جديد. ما تنسوش الاشتراك واللايك.